عمركم سمعتوا بالشمته ديال 5 5؟ هذه الشمته ديال 86. كنت غاده عند صاحبتي حتى تلاقيت في الطريق مع واحد تقريبا في الثلاثينات من عمره، عنده اللحية وبوكاس. قال لي عجبتيني وناوي معاك المعقول. انا قلت حياني اختي على الصدف، بحال داكشي ديال الافلام. مشينا جلسنا في واحد الجرده حدا الطاكسيات بلا ركبت. ايوا تعرفنا على بعضياتنا وقرقبنا الناب شويه، هضره كتجيب هضره. قال لي المواصفات ديال البنت اللي بغات تكمل مع حياته، اش كيبغي زعما، اش ما كيبغيش. وتا انا نفس الفيلم، قلت ليه على داكشي اللي كنتمنى وباغا. شوية ويقول لي انا راه نبغي نكون معاك راجل مسؤول عليك من دابا، واش عندك باش تركبي؟ قلت لي انا ولكن ديك كانت ناقصه شويه. ما نكذبش عليكم، فرحت وعجبني الحال. قلت واخيرا ربي جاب لي راجل غنكون مسؤولة منه غيصرف عليا. هذا باقي ما درنا في الطاجين ما يتحرق، ترجل معايا. اما لا درنا زيتنا في دقيقنا، العالم الله اش غيخرج منه. بديت كنتخيلو راجلي وكيصرف عليا. حياني يا اختي على الخيال الواسع. ضرب يدو في جيبو خرج 200 درهم، قال لي هاكي هادي بعدا راه هي اللي عندي دابا، اري لا عندك شي صرف تما غير باش نتقهوى، وخلي عندك هاد 200 درهم قضي بها. حتى انا ماشي من العاكزين، ضربت يدي في جيبي وجبت واحد 70 درهم وشي تبقشيش. وكيسول فيا مازال، كيقول لي واش هي اللي عندك؟ قلت لي راه هي اللي كانت عندك كنت غنركبها عند صاحبتي. شوية يقول لي حكا تفكرت راه باقي تابعني المركوب حتى لبرشيد، خاصني واحد 30 درهم. ها كنت غادي ننساها. عرفتي اش غادي ديري؟ راه ديك 200 درهم غنمشي نصرف ناخذ 30 درهم ونجيب لك الصرف. ايوا خدا 70 وخدا 200 هرب بالفلوس. تشويت حمادي، تشويت بقاشوشي. ختكم بقات كدور عينيها في البشر. على شوية كنت غنمشي نبدا نسول في الناس واحد واحد واش ما بانش لكم خطيبي. ايوا صدقت راجعه للدار على رجليا، ما لقيت لا باش نركب لا باش نمشي عند صاحبتي. هذه هي التخويره ديال 87. نطابق عليا المثال ديال الطماع يقضي عليه الكذاب. حق مولانا انا رجعت كنموت على راسي بالضحك، عمر ما تنسى ليا ما حيت. نصب عليا عباد الله، نصب عليا وغير عايروني ودفلوا عليا، ماشي مشكل نستاهل. ولكن اخوتي والله حتى ذكية ذكية ذكية، راه ما عرفتش شنو وقع ليا، وبحال دار ليا الطلاميس ما فقت حتى اللي عطا الله عطاه.